اخويا انا المشكل ديالي انا وخوتي من صغري، فهمتي. واحد الوالدة اللي عفو عليها وسميتو مدوزات عندنا التكرفيس، يعني قاسيت لها بزاف، لا انا لا خوتي، لحتنا عند شحال من حد، تكرفسوا عندنا الناس، لحتنا عند واحد المراة باقيين صغار، ما كنت كاع تنعرف خويا، ما عرفتو حتى دار 8 سنين عاد عرفتو. انا المهم انا هو الكبير في خوتي، وحتى انا ما قادت ليا la carte بزاف باش قادت ليا la carte، ودابا خوتي ما باش قادت لهم الورقة، كل واحد من عاطياه. ولا اله الا الله اللي يهديها. وهذا الشيء اللي بغيت نقول. وراه هي دابا راه خويا، راه هو خويا في عمرو دابا 17 سنة، حتى هو ما بغات قالت ليه لا ورقة لا جوج، ما بغات قالت ليه لا الحالة المدنية لا والو. راه هو تنضلو ندورو ليها، تتجاوبنا من تندورو ليها privé، تتجاوبنا، تتلقى تتسمع صوتنا، تتقطع علينا. هادشي اللي كاين، ما باش يهديها الله. هادشي اللي كاين. انا من صغري بعدا كبراتني تقريبا معقد، يعني شحال من حاجة ما كانش خص طفل صغير يشوفها مع امو، شفتها انا، يعني دوزات عليا شحال من حاجة من صغري، شفت شحال من حاجة ما خصني كاع نشوفها في صغري، يعني مارست الجنس قدامي، يعني وانا باقي صغير، وشحال من حاجة ما قاد كاع نشوف هذاك الشيء، ولكن باقي صغير. كانت قامعاني، كانت انا تطلب بيا كي طلبات بخوتي، كانت انا تطلب بيا بززات عليا، باقي صغير في عمري 7 سنين، بززات عليا نمشي لعند الناس نطلب الناس، بززات عليا نمشي نكذب عند الناس نقول لهم راه امي ماتت وهي ما ماتت ما والو. دابا انا لاقي مشكل حتى مع الناس هنا، دابا حتى لو بغيت نخدم شي خدمة، شحال من خدمة تنلقاها، ولكن تنلقاها في شي بلايص اللي هي اصلا دايرة ليا فيهم مشاكل. تنمشي عند بنادم تنبغي نخدم، تيصحاب لي واش انا اللي كنت داير وانا اللي كنت، ولكن الانسان ما تعرفش بلي راه داك انسان كان باقي صغير وواحد اخر قبل كبر منه مستغلو شحال من حاجة، يعني كانت مستغلانه، يعني تتشوف غير راسها وتتشوف غير الفلوس. وحتى يعني حتى الولادة ديالتنا انا حاليا الا تلاقيت معاها تنقولها ليها باش كنا نيت معاها قبل كاع ما نتفارقوا هكا، وقبل كاع ما تهرب وتزيد وتخلي خويا وما نعرفوها نيت دابا فين كاينه، تنقولها ليها، تنقول لها يا ريت كون هي ما كنتش، كون هي رجعت لوقت اللور وما كنتيش انت يا امي، حيت هي ما والدانا بدون شرع، يعني والدانا بلا قانون بلا والو، يعني بدون شرع. واش كطلب؟ هذا نطلب من الله دابا غير انا دابا حاليا ما بقى عندي من، يعني ما بقى عندي ما وليت نطلب الله غير نلقى شي خدمة وهكا، وخويا تقاد ليه la carte ديالو ونلقاو اللي يتعاون معنا وهكا في شي خدمة ولا هكا باش نسكنوا انا وخويا تنباتو في المحطة هنا في باب دكاله، إيه في البرد والشتا ما لابسين حتى اللباس، ما لابسين مزيان، غير الناس اللي تعطيونا ما نلبسو، يعني مدوزين التكرفيس. راه انا وخويا راه يعني من صغري وانا طالع في تماره فيني في ديور عباد الله. انا براسي تنفيق مع 7 الصباح 6 الصباح، نفيق نسيق الدار، ومن الفوق ناكل الدق، وماشي اي دق، ماشي اي عصا، يعني باش ما كان تقدر تاكلو. تصور انا جنوي هبط ليا على كتفي هكا، القبضة ديالته هبطت ليا على كتفي، يعني شي تكرفيس ما يتحلكش على البال. لا اله الا الله. هادشي وقضية امي حتى هي كبرايه مربيه، يعني عندها الورد ديالها باقي ما خرجش، باقا دابا تتخلص من البازارات اللي عندها هي وخوتها، باقا تتخلص منهم تلكره. يعني كارين جدتي الله يرحمه اللي هو في الاصل ماشي جدتي اصلي، يعني متبنينا double O. البطاقة ديالي 30 06 53 11 22 64. عاودها. 06 53 11 22 64.